بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وبعد أيها الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم لنبيه صلى الله عليه وسلم بعد أن عد جملة من الأنبياء: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. وهذا الخطاب موجه للنبي صلى الله عليه وسلم ليكون الأنبياء إخوانه من الأنبياء قدوة له، يسير على نهجهم ويقتفي أثرهم ويستن بسنتهم ويتسلى بمنهجهم وقصصهم. نحن أحوج ما نكون إلى هذه القدوة، وأعظم هذه القدوة هو رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام. يقول الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. وقال صلى الله عليه وسلم: اقتدوا بالذين بعدي، أبو بكر وعمر. نقف أيها الأحباب وقفة يسيرة في دقائق معدودة مع سيرة هذا الرجل العظيم، أفضل رجل بعد الأنبياء وأول رجل يدخل الجنة بعد الأنبياء، هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه. فهو عبد الله ابن عثمان ابن عامر ابن عمرو بن كعب القرشي التيمي، وكنيته أبو بكر، ولقب بأكثر من لقب. فقيل عتيق لأنه كان جميلا، وقيل لأنه عتيق في الخير وقد زكاه الله تبارك وتعالى. قال: الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وقيل أنه عتيق لأن أمه لم يكن يعيش لها أولاد، فلما ولد أبو بكر الصديق رضي الله عنه أخذته واستقبلت به البيت، فقالت: اللهم هذا عتيقك من الموت فهبه لي. فعاش أبو بكر الصديق رضي الله عنه. ويقال أيضا له الصديق لكثرة تصديقه لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو أول من آمن من الرجال على الإطلاق، وكان يصدق النبي صلى الله عليه وسلم في كل خبر يأتي به. حتى في قصة الإسراء والمعراج لما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه أسري به إلى المسجد الأقصى ثم عرج به إلى السماء ثم عاد إلى البيت إلى مكة في ليلة، قريش ما استوعبت هذا الأمر، فكانت فرصتها الطعن في النبي عليه الصلاة والسلام، فأرادوا أن يأخذوا معهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه. فقالوا: أما سمعت إلى صاحبك يزعم أنه قد أسري به وعرج به وعاد في ليلة، ونحن نذهب إلى المسجد الأقصى ونعود في 3 أشهر؟ فقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: إن كان قال ذلك فقد صدق، فسمي الصديق. قال الله: والذي جاء بالصدق وصدق به. فالذي جاء بالصدق هو النبي صلى الله عليه وسلم، والذي صدق به هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه. وقد ولد أبو بكر الصديق رضي الله عنه بعد عام الفيل ب2 و6 أشهر،
فهو أصغر من النبي صلى الله عليه وسلم ب2.5 سنين، لأن النبي عليه الصلاة والسلام ولد في عام الفيل. وأما صفته فقد كان أبو بكر رضي الله عنه أبيض نحيفا خفيف العارضين معروق الوجه ناتئ الجبهة، وكان يخضب لحيته بالحناء والكتم، وكان رجلا أسيفا رقيقا، كان إذا صلى بكى، حتى أن عائشة رضي الله عنها لما مرض النبي عليه الصلاة والسلام في مرض موته استخلف على الناس أبا بكر الصديق، فقال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، إن أبا بكر رجل أسيف، يعني رجل بكاء خاشع، إذا صلى لم يسمع صوته، فلو أمرت غيره. فلما راجع النبي عليه الصلاة والسلام غضب عليه الصلاة والسلام، قال: إن كنا صويحبات يوسف، مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فصلى أبو بكر رضي الله عنه في حياة النبي عليه الصلاة والسلام بالناس. وأما فضائله فهي أكثر من أن تحصى، ولا يمكن أن يحيط بها مجلس ولا أن يحيط بها كتب، ففضائله كثيرة. نذكر منها أولاً أن النبي صلى الله عليه وسلم اختاره لصحبته، فلما أراد الناس أن يهاجروا إلى المدينة استأذنه أبو بكر الصديق، أبا بكر الصديق استأذنه في الهجرة فمنعه، فما كان يدري أبو بكر الصديق لماذا منعه النبي عليه الصلاة والسلام. ثم أخبره النبي عليه الصلاة والسلام أن الله اختاره أن يكون صاحبه في الهجرة، فكانت هذه منقبة عظيمة لأبي بكر الصديق أن يكون صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الهجرة. قال الله: ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. قال الإمام السهيلي رحمه الله: قال له لا تحزن ولم يقل لا تخف، قال لأن الخوف قد شغل أبا بكر بحزنه على رسول الله، فكان حزين على حال رسول الله فانشغل عن الخوف من مطاردة الكفار لهم بحزنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الله: لا تحزن إن الله معنا. أيضا لما تناقش الناس تجادلوا في خيرية عمر وأبو بكر الصديق رضي الله عنه، فكأن بعض الناس فضل عمر، فغضب عمر رضي الله عنه لما بلغه ذلك، فقال: والله لليلة من أبي بكر خير من آل عمر، ووالله ليوم من أبي بكر خير من آل عمر. آل عمر كله على مكانة عمر رضي الله عنه ومنزلته وفضيلته، إلا أنه لم يكن يرى أنه أفضل من أبي بكر الصديق رضي الله عنه. وأيضا من فضائله أنه لما هاجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ ماله كله ووضعه بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا من مناقبه أنه أول الخلفاء الراشدين، وخلافته منصوص عليها خلافا لما يعتقده الشيعة، فخلافة أبو بكر الصديق رضي الله عنه منصوص عليها، حتى أن النبي عليه الصلاة والسلام في مرض موته قال: ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا لا يختلف الناس بعده، ولكن يأبى الله والمؤمنون إلا أبا بكر. ثم لما جاءته امرأة جاءته في حاجة لها، فاستمهلها النبي عليه الصلاة والسلام أن تأتيهم في وقت آخر، فقالت: يا رسول الله أفرأيت إن لم أجدك، لو أتيت ما وجدتك أروح لمن؟ قال: اذهبي إلى أبي بكر. فكأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: هو الخليفة بعدي، اذهبي إليه وهو يقضي حاجتك رضي الله عنه. أيضا من فضائله أنه كان كثير الإنفاق في سبيل الله، حتى إنه أنفق ماله كله. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: سابقت أبا بكر الصديق رضي الله عنه
قال: فلما دعانا النبي عليه الصلاة والسلام إلى الإنفاق أتى عمر بنصف ماله ووضعه عند النبي عليه الصلاة والسلام، فقال النبي عليه الصلاة والسلام: ما تركت لأهلك؟ قال: تركت نصف مالي. فجاء أبو بكر الصديق رضي الله عنه بماله كله ووضعه بين يدي النبي عليه الصلاة والسلام، فقال النبي عليه الصلاة والسلام: ما تركت لهم؟ قال: تركت لهم الله ورسوله. قال عمر: فقلت: والله لا أسابقك إلى خير قط. يقول: ما سابقته إلى خير إلا سبقني. أيضا أنه من فضائله أنه أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد عائشة. يقول عمرو بن العاص رضي الله عنه: ما أقبلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم ورآني إلا تبسم، فظننت أني أحب الناس إليه، فقلت: يا رسول الله، من أحب الناس إليك؟ قال: عائشة. قلت: ثم من؟ قال: أبوها. قلت: ثم من؟ قال: عمر. قال عمرو بن العاص: فسكت، يعني ظنيت أنه ما عاد يذكرني. فهذه فضيلة أبو بكر الصديق، أنه من أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيضا أن النبي عليه الصلاة والسلام اتخذه أخا له، وقال عليه الصلاة والسلام: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر. قال عليه الصلاة والسلام في الحديث: إن عبدا خيره الله بين ما عنده وبين الدنيا، فاختار هذا العبد ما عند الله. فبكى أبو بكر الصديق. قال الناس: فعجبنا للشيخ يحدث النبي عليه الصلاة والسلام عن رجل يخيره الله وهو يبكي. قال: فعلمنا أن المخير هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن أجله قد دنا، وأن أبا بكر قد فهم ذلك. ثم قال النبي عليه الصلاة والسلام: قال: ولكن لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر، ولكن أخوة الدين. أيضا من فضائله أنه يدعى يوم القيامة من أبواب الجنة 8. النبي عليه الصلاة والسلام حدث قال: يدعى من باب الصيام، من باب الريان، ومن باب الصدقة، ومن باب الصلاة، فذكر الأبواب كلها عليه الصلاة والسلام. فقال أبو بكر: ما على أحد من ضرورة أن يدعى من هذه الأبواب يا رسول الله؟ يعني ممكن أحد يدعى من هذه الأبواب كلها؟ قال: نعم، وإني أظنه أنت يا أبا بكر. وهذه منقبة عظيمة لأبي بكر، أنه هو الوحيد الذي يدعى من هذه الأبواب 8 كلها رضي الله عنه. أيضا أبو بكر الصديق كانت له مزية وميزة حتى عند كفار قريش، وكان يحمل من الصفات ما يحملها النبي عليه الصلاة والسلام. النبي عليه الصلاة والسلام لما نزل عليه الوحي وخاف على نفسه جاء إلى خديجة رضي الله عنها، فقالت خديجة: كلا والله لا يخزيك الله أبدا. ليش؟ قالت: إنك لتصل الرحم وتحمل الكلب وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. من كان هذا حاله لا يخزيه الله. أبو بكر الصديق لما اشتد عليهم أذى كفار قريش خرج مهاجرا يسيح في الأرض حتى وصل إلى برك الغماد. برك الغماد اللي هي البرك الآن. فلقيه ابن الدغنة. ابن الدغنة هذا كان من سادات قريش. لقي أبا بكر الصديق رضي الله عنه فقال: ما أخرجك يا أبا بكر؟ ليش خرجت؟ فقال: قومك أخرجوني فخرجت أسيح في الأرض أعبد الله. فقال: يا أبا بكر، مثلك لا يخرج ولا يخرج، إنك لتصل الرحم وتقري الضيف
وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الحق. ثم أخذه في جواره حتى أتى به إلى قريش، فقال أبا بكر الصديق في جواري، فقبلوا جواره وقالوا ولكن لا يؤذينا، يصلي في بيته. فهذه أيضا من فضائل أبي بكر الصديق رضي الله عنه. أما أعمال أبي بكر الصديق فهي أيضا أكثر من أن تحصى. أولا سبقه للإسلام، فهو أول من آمن بالنبي عليه الصلاة والسلام على الإطلاق. أيضا أبو بكر الصديق رضي الله عنه ما سجد لصنم في الجاهلية، ولا شرب خمرا، ولا عبد وثنا، ولا عمل شيئا من أعمال الجاهلية على الإطلاق. أيضا اختيار النبي عليه الصلاة والسلام له في الهجرة، هذه من أجل الأعمال، أنه خرج مع النبي عليه الصلاة والسلام في الغار، صاحبه في الغار وصاحبه في الهجرة، حتى إن النبي عليه الصلاة والسلام قال إنكم كذبتموني، وقال أبو بكر صدق، وكفرتم بي وآمن بي أبو بكر، فهل أنتم تاركوا لي صاحبي؟ قالوا فما أوذي بعدها أبو بكر الصديق رضي الله عنه. أيضا من أعماله ثباته يوم موت رسول الله صلى الله عليه وسلم، هو الوحيد الذي ثبت من بين الصحابة كلهم، حتى أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قام خطيبا في الناس فقال من قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات ضربت عنق بهذا السيف، فإنه قد ذهب إلى ربه كما ذهب عيسى وسيرجع، لأنها مصيبة عظيمة موت النبي عليه الصلاة والسلام. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام من أصابته مصيبة فليتعزى بموتي، لأن ما أصيب الناس ولا أصيبت الأمة بمصيبة كموت النبي صلى الله عليه وسلم. ثبت أبو بكر، جاء أبو بكر فقال اجلس أيها المتحدث، ثم قام في الناس خطيبا قال من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم تلا الآيات ثم تلا الآيات وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. يقول عمر رضي الله عنه قال فكأني للتو سمعتها، ذهل عنها. أيضا من فضائله كثرة عتقه، فكان يشتري ويعتق، إذا أسلم اشتراه واعتقه، اشترى بلال واشترى غيره، إذا أسلم أيا من كان اشتراه واعتقه. لذلك امتدحه الله تبارك وتعالى بذلك، قال وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. أيضا تزكية الله تعالى له كما ذكرنا في الآية. أيضا من أعماله وهي من الأعمال الجليلة حربه للمرتدين، فثبات أبو بكر الصديق رضي الله عنه في حرب المرتدين أثر هذه الفضيلة امتد إلى الأمة كلها بعده. تخيل لو أن الأمة اضطربت واختلفت وانشقت وارتدت كثير من قبائل العرب، هذا الأثر سيلحق الأمة كلها، لكن أبا بكر الصديق رضي الله عنه ثبت، حتى إنهم لما نازعوه قال والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، قال والله لو منعوني عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم عليه. وهذا من فقهه رضي الله عنه، لأن الزكاة قرينة الصلاة، فهي ركن من أركان الإسلام، ومن منع الزكاة كمن منع الصلاة، من جحد الزكاة كمن جحد الصلاة، كمن جحد الصيام، كمن جحد الحج، وهكذا. فهذا من فقه أبي بكر الصديق رضي الله عنه. أيضا من الأعمال الجليلة التي عملها جمعه للمصحف، فإن المصحف كان مفرقا في صدور الرجال،
فلما استحر القتل في حرب المرتدين رأى أبو بكر الصديق رضي الله عنه أن يجمع المصحف في مصحف واحد لئلا يضيع، لأن كثير من القراء قتلوا، فرأى أبو بكر الصديق أن يجمعه، وهذا من أعماله الجليلة امتدت إلى اليوم، فالمصحف مجموع إلى اليوم وإلى أن يرث الله الأرض من عليها إلى قيام الساعة. أيضا الفتوحات التي فتحها بلاد الإسلام، فتوحات الشام والعراق، هذه من الأعمال الجليلة. أيضا من أعمال أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه كان مستشار النبي عليه الصلاة والسلام ووزيره والنسابة، كان النبي يعود إليه في الأنساب، كان نسابة قريش، حتى إن حسان بن ثابت رضي الله عنه لما أراد أن يهجوهم قال: يا رسول الله أهجوهم؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام: تهجوهم وأنا منهم؟ قال: أستلك منهم كما أستل الشعرة من العجين. قال: واستعن على ذلك بأبي بكر فإنه نسابة، يعني يعطيك الأنساب حتى لا تقع في نسب فلان أو نسب فلان. أيضا زهد أبو بكر الصديق رضي الله عنه. أبو بكر الصديق رضي الله عنه لما مات، نذكر هذه القصة حتى لا نطيل الوقت، لما حضرته الوفاة قال لعائشة رضي الله عنها، قال: يا عائشة انظري إلى الناضح، الجمل اللي كان يسقي عليه، وانظري إلى الجفنة التي كنا نصطبخ بها يأكلون فيها، وانظري إلى اللباس الذي كنا نلبسه نرتدي به عن البرد، فابعثوا به إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه بعدي، فإن هذا قد أخذته يوم وليت أمر المسلمين، وأنا اليوم لست على أمر المسلمين، خلاص ابعثوا بهذا، أنا أخذت بعد الخلافة، فأعيدوا إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فلما رأى عمر بن الخطاب بكى وحزن، قال: لقد أتعبت من بعدك يا أبا بكر، يعني جمل وثوب وإناء كان يأكل فيه، يقول: هذا أخذته أنا بعد الخلافة، هذا ما لي حق فيه، يعني ليبعد عن نفسه التهمة في كل شيء وليبرئ ذمته. قال: أعيدوه بيت من المسلمين، أعطوه الخليفة هو يتصرف فيه. أيضا ورعه، كان متورعا يقول: ما أكلت حراما قط، أي شيء حتى الشبهة لم يأكل. أتى إليه غلام بطعام وقدمه إليه فأكله، ثم قال له: إن هذا الطعام قد أخذته في كهانة، قد تكهنتها في الجاهلية وخدعته وأنا لا أعلم، ما أعرف الكهانة بس خدعته وأعطاني هذا الطعام اليوم، سددني فيه. فأكله أبو بكر. يعني دخوله على أبي بكر الصديق الآن دخول حلال، لكن دخوله على الغلام هذا حرام، فأدخل يده حتى قاءه كله، أخرج كله. فلما جادلوه فيه، يعني أنت الحين أتعبت نفسك وعذبت نفسك، قال: والله لو لم يخرج إلا بروحي لأخرجتها. وهذا من ورعه رضي الله عنه أنه لم يأكل شيئا فيه شبهة. توفي أبو بكر الصديق رضي الله عنه في يوم الاثنين جمادى الأولى في سنة 13 وعمره 63 سنة رضي الله عنه وأرضاه، وسيرته حافلة، لكن نكتفي بهذه الوقفات التي وقفناها، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.